شويبكم اليوم صوته رايح في خرايبها. وأهلنا الأولين الله يرحمهم يقولون أنت إنسان ملبوج بك لبجة، ما علينا منك يا زعق، من لبجك ومن كلام أهلنا الأولين. خلنا بكلام التالي. يقولون أنه منتشر في وسائل التواصل الاجتماعي بعض الكلام اللي يقولون يبي حصل كوارث مناخية وجوية على الشرق الأوسط وعلى دول الخليج، وأنه يبي حصل كيت وكيت وكيت. فأنا أقول أن هذا الكلام لا يتكئ على أي أسس علمية. حنا الحين نعيش في موسم السرايات، والسرايات هي الأمطار الصيفية، والبعض يسميها الروايح أو المراويح. وعادة الأمطار الصيفية تسبق بعصف ريح مغبرة، ويعقبها في بعض حالاتها أمطار ربما تحتوي على حبات برد، ربما تكون حبات البرد هذه كبيرة الحجم، ونسمع أنه بعض الكرفانات اللي بالبر طاحت، ولا بعض الحلال تضرر، ولا مشت أودية وجرفت كذا ومن هالقبيل. هذا طبيعي ويحصل تقريبا في كل سنة. تذكرون حاصل على الكويت قبل سنتين تكسرت واجهات بعض المحلات، وحاصلا على الرياض، وحاصلا على القصيم، وحاصلا تذكرون معارض الرياض عام 1416 اللي عام 96. فهذه أمور طبيعية تحدث في كل سنة تقريبا، والمبالغات هذه مبالغات تصل إلى حد الإسفاف. والحمد لله عندنا مصالح الأرصاد الحكومية تصدر نشرات بشكل يومي، سواء تنبيهات ولا تحذير ولا غيره. فعليكم أنكم تتبعون مصالح الأرصاد في دولكم، فهي لا يصدر منها إلا كلام موثق. واتركوا عنكم اللي هو الذكاء الاصطناعي وبعض اللي يحبون اللي يثيرون بعض هالأقاويل. وهذه أمور طبيعية وتحدث في كثير من السنين. ليش يزعاق؟ فالصيف لا يولد إلا بتعسر مناخي، والتعسر المناخي معناه غبار وأتربة وأمطار غزيرة مشوبة بحبات برد. هذه أجواءنا، يعني ما به غرابة. والله يحفظنا وإياكم.